كسر نسق شويه، هو لا، هام نسق جدا اللي باهي تحكيو راهو فيه. لهنا. لأن ديربي. مش كسر نسق ولكن ايجابي، تعرف اجواء فنية في دربي فني. وليد التونسي وبلطي اليوم، من غير ما نقول شكون وليد يحب الافريقي ولا ظاهر من المراول معناتها، وبلطي يحب l'Espérance. وليد وبلطي، مرحبا بكم في رادس. اليوم اثثتوا ما قبل لقاء دربي اللي على فكرة اول دربي بحضور جماهير زوز فرق بعد الثوره. نبدا مع وليد، انت اكبر من بلطي ها. الحمد لله، معناها ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله ديما هكا، وهذا مؤشر خير. معناها قاعدين نشوفوا معناها في الجماهير، بارك الله مصلي على النبي غفير، هذا مؤشر خير. الكره تاعنا التونسية بلا جمهور راهي معناها ما عندها وين توصل، والحمد لله وخوات راه معناها الناس الكل وخيان. هذا طرح كوره، الناس الكل نعملوا جو ونشيخوا. الربح ربح، صح عليه، يروح متفرهد، واللي يخسر زاد normal، ما خسر حتى شيء. راه كل شيء مازال، كل شيء مازال، الايامات ومازال كوره، مازال فما جو، وان شاء الله ديما لاباس وان شاء الله مربوح. مربوحة في الاخر، ان شاء الله مربوحه. خل بلطي، ما عاد تعرف تو الناس كلها تقريبا توانسة كل حتى في البلدان العربية يتبعوا في هذا الديربي من طراز رفيع، مؤكد نهائي كاس تونس. في نهاية المطاف، ال message اللي نجموا نوصلوه للناس الكل؟ ال message اللي نجموا نوصلوه، تحيا تونس وكلنا وخيان. وليد club، انا مكشخ، يعني لازمنا نقعدوا fair-play باش نقدموا بالرياضة في تونس. لازمنا نستحفظوا على بلادنا، لازمنا نعديو معناها نوريو وجه باهي على الرياضة التونسيه. الحمد لله هاي بدات ترجع الامور معناها كيف ما كانت، ان شاء الله من حسن الى احسن، وان شاء الله مربوحه، ان شاء الله المكشخه اليوم، مع تحياتي للجمهور الافريقي. الافريقي يربح ولا الترجي تربح، في نهاية المطاف الدنيا ما وفاتش، ما زالت المنافسه. كلها، اسمعني، كلها هذا تتويج لتونس، معناها سواء الترجي ربحت ولا الافريقي، وان شاء الله كيما نقولوا فيها تعدى partie حلوة وان شاء الله مربوحه. يعطيكم الصحة وليد وبلطي، بارك الله فيكم. نرجع لك عبد الخالق في لحظات قبل انطلاق هذا الديربي، تفضل. يعطيك الصحة اسكندر.